اللي انا حبيته ماسك هذاك الكل ما نحب حتى حد انا تولي تحبه على الاخر باش يولي يتعزز عليك وتقولوا نتقابلوا يقول لك خلي غدوه وكل الحكايات هذيك الكل راه من رجال تونس الكل ما يخونوا ليه ريت اللي تغشوا هذم الكل ما يخونوا والله انا ما حبيتش لا محاله ما حبيت الجيم لا حبيت كان امي وبابا واخواتي هكا حتى اللي زعما انا معناها هو يظهر لي انا حبيته ماسك هذاك الكل ما نحب حتى حد انا نحب كان امي وبابا واخواتي باش نحكي باش نقول لك حبيت الدموع ودرسنيه والفازات هذيكم ما حبيت حتى واحد انا حبيت كان امي واخواتي ومامتي على الاخر نحبها الله يرحمها هكا خلف هذا ما حبيت حد اما اللي تصور اللي انا حبيته معناها ومشي هو على روحه ما حبيتوش هذيك الكل ماسك راه نكذب ما حبيتش انا في حياتي هكا ولد الناس توجع وتقولوا لي على خاطر كي طفل يسلق بيك اللي انت تحبه ولا يعمل فيهم ولا ما عادش عليك تليفون ويولي يعلق عليك مش يسلق بيك انت تحبه يسلق بيك انت استنست بيه هكا وخليه تولي تحبه لازمهم كبس الاولاد باش تولي تحبه على الاخر باش يولي يتعزز عليك وتقولوا نتقابلوا يقول لك خلي غدوه وكل الحكايات هذيك الكل انا مع البنات معناها نستنسوا فيسا معناها فهمت احنا قلت لك عندي قطوسه في دارنا معناها مستنسه بها على الاخر معناها كان هي تمشي معناها واحد يولي واحد يبكي عليه خلي هي عبد هذا ما نستنسش بيه تي هو ساعات واحد يربي كلب ويستنس بيه خلي هي عبد اش معناها اش تقصد بكلامك اي معناها معناها تبعث له في ميساج اللي يسخيلك حبيته اي انا بعث له في ميساج اللي سخيني حبيته راني ما حبيتكش راه هذاك الكل ماسك وتمثيليه وكها ما نصورش روحي انا حبيت معناها جمله حبيت جمله حب كان اخواتي وامي اكها وبابا توا واللي انت معاه باش يتغشش كي يسمع كلامك اكيد باش يتغشش طلع عليه شاف خاطر اقسم بالله بعث لي ميساج ولت البارح طلع اش قال لي قال لي يا اخي انت تحبني قلت له واه يا اخي تو هذا كلام تحكي فيه كان ما نحبكش انت شكون باش نحب هو باش يلقى هكا باش يلقاك انت حكيت حديث مش كيما الميساجات اللي بعثتهم مش باش يصير نورمال عادي تقبلها تقبلها خاطر انت حلمت بيه خون فيك اي انت قاعده تنتقم تو والله بالحق ما نعرفش يكون هذيك حلمة أما ساعات قالك الحلمة تسير أنت توا حكيت كي خاطر من الأول حكيت لي على الحلمة فهمت قلت لي مقلقتني شوي حكيت كي على خاطر حلمت الحلمة ذي وليت كرهت صاحبك ولا كيفي أنا ما نكرهوش راه باش ما يقولش هذيا وتحبني وقاعدة معايا يمكن على ما صلحتها وقال لا باش نحبه ونعزه هكايا أما نحبه ليه شنو هي الحاجات اللي لازمهم تكون متوفرة فيه باش أنت تولي تحب نحبه رجال ويغير على صاحبته اي ما نسين نحبه ولا نحبه ما هوش راجل لابس عليه لا نحبه مش لابس عليه على الاخر ومش زوالي على الاخر ما نحبوش ما نحبش ناخذ راجل لابس عليه على الاخر خاطر اي امراه راهي تاخذ راجل لابس عليه على الاخر على الاخر على الاخر راهو باش يخونها هذه حاجه تحطها في مخها معناها باش تقول لي راجلي ما يخونيش ولا درسنية راه الكلهم يخونوا اقسم بالله والله وستين حزب راه من رجال تونس الكلهم يخونوا ساعات اقسم بالله يبدا واحد يمشي هو ومرته يبدا هكا يبزنس ودرسنية راه من رجال تونس الكل يخونوا كي اللي يصلي كي اللي يشرب الكل يخونوا الكل كي اللي لابس كي اللي لابس عليه كي اللي زوالي انا المالي فات وقتك تكلمت قلت واحد قاعد في قهوه هو صاحبته الناس تغشت عليا والمال فات زوز رجال كي عرضوا لي قالوا لي انت اللي تكبس للرجال في تونس حاسين هما حاشيه من الرجال انت اسكت بالله ما اخي بمنظرك انت لا مش هكاك بالحق رجال تونس الكل ما يخونوا اللي عجبه عجبه ما عجبوش يضرب راسه على الحيط غششت لنا الرجال الكل انت بكلامك غشني كنت اكيدكم النهزه في حاجه لكن كلكم سكتوا تكلمت انا على حاجه وليت فما سبهي فما نسيت بركل عليها ايه كامل الليل ما رانا بشر يا بنت الناس رانا بشر رانا ساعه ديما ديما في السنتر فيل انت ساعه انت دي اي انت ديما في بلادي ديما تبزنس انت
الشعب بزنس عليك انت ديما تبزنس بابا البس جبه ودرا شنيا مع 2021 خويا مان وين تعيش مان انت سامع سامحني مش ثابت بسفسيري للافوني 2021 كان ثابت بسفسيري للافوني ثابت بيه سفسيري للافوني ولا افرضوا على اختك السفسيري نصورها بهذو ما عندكش خوص تلبس سروال جين معناها يا شنو هي معناها عيب وحده لبست سروال جين مقطع في الافوني 2021 عيب عيب في الاصل عيب طب ما تو ولا ما عادش عيب مو في الاصل عيب في الاصل عيب تاع شنو هي مقطع انت ما تبعتش انت الحاجه مستوره انت علاش تبع في سروال مخاطر هذيك السما عوره عوره قال لك قال لك كيفاش هبت هكا في السروال جين معناها 2000 معناها 2001 ايه ايه مال شنو؟ ست تبعوا بالقورة تبعوا بالقورة هما مش علينا شو كيف هما مش معقول مش معقول نقول لك حاجة توا انا في صوت الدين لقيتو فما هدرقة دايما طفلة لابسين عليه وقرية على الاخر على الاخر على الاخر على الاخر ليه ريت اللي تغشوا هذا من الكل الكل بيخونوا والله والاخر يعمل لي سروال جين عيب ودرا شنية ودرا شنية